معلن جامع معلن في عنواية وكفر حسن سو قرآن كإيوه حفظيه الحمد لله إلهي ما هديس قرآن وادمية وحكي إماذا مريكن قرآن وحفظيه وحيرنا وحاربا أنت قرآن أخريو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. صلوا على